مساء الخير، اهلا بيكم في حلقه تانية في دكتور ويك ميوزك هاب. النهارده هنتكلم عن اغنيه جديده اصدرها الصين السوداني من احد العمالقه اللي في الصين. اللي اعرفه عن سولجر دايما ان هو بيعمل انتاج مختلف بطريقه دايما مبدعه، ويعمل دايفرسيتي او تنوع في مجال المزيكا اللي بينزل فيه. الاغنيه نفسها يمكن ما تكونش شخصيا عجبتني انا، ولكن هي الميوزك بتاعتها نزلت بطريقه تسويقيه رهيبه. فكره تسويق اي اغنيه كهيب هوب او ميوزيشن او اي مغني بشكل عام هي لازم تكون فكره ابداعيه، خاصه في 2025. تبص يمين وشمال هتلاقي الناس كلها بتعمل ادفرتايزنج واعلانات لكل حاجه. وفي حاله سولجر ان هو ينزل اغنيه لوكيشن، عمل فكره جديده وابداعيه في ترويج وتسويق الاغنيه، وهي فكرة الفيديو جيم. زي ما انتوا شايفين سولجر نزل فيديو جيم وحطها على الموقع بتاعه. لو انت عايز تسمع الأغنية الجديدة اللي نزلت، العب اللعبة نفسها اللي على الموقع بتاعه عشان تسمع التراك. وده اللي بيعجبني في أي موسيقي أو هيب هوب ارتست أو أيا كنت في المجال اللي انت فيه، دايما اعمل إعلان عن أغنيتك بشكل مبدع وجديد. ودي فكرة تسويق مجنونة وخلت الناس تعجب بالأغنية ان هم يسمعوها بغض النظر عن السن. قبل ما ادخل على الأغنية نفسها ونسمع مع بعض الأغنية النهاردة، لازم نتكلم شوية عن البرودكشن. تسجيل الزاوية نفسها للأغنية والفيديو كليب كان مريحة جدا للعين وألوانها حلوة جدا. وبيك شاوت اوت لحسين ومحمد أسامة. جلسة يا جنك على صغر سنك، كلهم راجنك وهب علي منك. كديسة بقول لها بس، لا بلف لا بدور لا بدس. انتو not like us at all، نحن not like this. سولجر داخل في اول اغنيه وبيعظم من نفسه وبيفخر من نفسه، بيقول ان انا عارف ان انا سني صغير، ولكن من رغم صغر سني ولكن الناس كلها مستنيه مني التراكات الجديده والاغاني الجديده. كديسه بقول ليها بس، ولا بلف ولا بدور، وانتو يو ار نوت لايك اس. على حد علمي كديسه هي القطه او الكات يعني، وهو بار كاتشي قوي، سهل ان انت تسمعه وتفهمه على طول. هو بيكلمها زي القطه يعني، بيقول لها بس او بس. ما تنسوش تقولوا لي في الكومنت، بس انا شايف من وجهه نظري ان هو بيتكلم نوت لايك اس اللي هي الريميكس اللي عملها دافنشي، اللي هي الاصليه بتاعت كندريك لامار، مش كده؟ قولوا لي في الكومنتس ده حقيقي ولا لا، او انتوا شايفين ان ده حقيقي او لا. ان هو يمكن لما ذكر ان هو قال انت ما بتشبهنا وانت ما بتشبه الدسات اللي احنا بنقولها. في بعض الكلام على الانترنت ان بيقول سولجر ودافنشي كان في بينهم وبين بعض احتكاك. لابسه بينكي دايره النمره اللاسلكي عواني PTSD من الناس دي ومن بوشنكي عواني كده. لابسه بينكي دايره نماره اللاسلكي، PTSD من الناس دي ومن بوشنكي. بدا البار ان هو بيقول ان هو عنده PTSD من الناس دي، وفي نفس الوقت قال انه في نهايه البار ان في واحده بتحاول تجيب رقمه، فبيقول لك قد ايه هو عنده اضطراب من الناس اللي زي دي. وبوشنكي اعتقد اللي هي مدينه في لعبه PUBG. كلهم كده متشرحين، انا زي الامين بسوق معاي كل المدافعين. اوكي، ده بار شويه فليكس، بيقول ان هو افضل اللاعبين الموجودين غير الناس التانية اللي بيكونوا بس مشتركين. طبعا زي ما احنا عارفين ان البيت واخد الشكل السوداني كالعاده، وسولجر بيحاول دايما يكون موجود في النمط السوداني، ما يطلعش عنه على قدر الامكان، يعني دي هويته كسوداني بشكل عام. بعمل الساهل الممتنع، لو ساهل بس ما كان حقتنع، الكورة من رجلي ما اللي بيعجبني في طريقه القاء سولجر وتمثيله في الفيديو كليبس بتاعته ان هو بيحط فعلا اجزاء فيها تمثيل حقيقيه، وده بيوريك قد ايه ان سولجر فعلا بيكون مندمج في الدور ان هو بيعمله، حتى لو كان ده فيديو كليب لاغنيه. والكورس نفسه كاتشي جدا ان انت تسمعه. اللوكيشن، ارسل لي اللوكيشن، انيميشن. وسولجر هنا بياكد الكلام اللي انا بقوله، بيقول ان هو فعلا بيعمل كل حاجه السهل الممتنع، والحاجه اللي بيعملها كاتشي وبتثبت في الراس وتخليك دايما ترددها طول النهار. وما تفهمنيش غلط، فعلا الاغنيه سهله وكاتشي جدا ويمكن قصيره جدا، ولكن الفكره من وراها هي اللي ابهرتني، عشان كده عملت عليها الفيديو. الناس دي من حلقي ما بتتبلع، الناس دي من رجلي ما بتتقلع، ناس غير باسمي ما بتتسمع، دي ضريبه الجوت لازم سولجر بيعمل دبل داون وبيأكد اكتر على موقفه في السين والميوزك بشكل عام، ان هو انا من غيري في ناس كتير ما تتسمعش، وان انا نمبر 1، وبيعمل فليكسنج واستعراض بكلماته. وبار من البارات بيقول مع كل احترامي يعني انه الناس دي في رجلي جزمه ما تتقلع. فليكسنج واستعراض بشهرته وبمهاراته وبكلماته. عشان كده ما قاعد اندفع، وانت في قلبي الاساسيه بتناس شماسيه.
انت في قلبي اساس، يعني انت في قلبي هو الاساس. التصوير حلو جدا زي ما انتم شايفين، المصور والمخرج عاملين شغل كويس في ان هم يصوروا فكره سولجر. هو بيقول ان انت بنت شماسيه، فحاطط البنت الناحيه الثانيه، هو بيتكلم عن الناحيه اليمين. انت في قلبي الاساسيه وانت بنت شماسيه، براد وجلابيه لو حد دبلوماسيه. بيفخم في البنت وقيمتها في قلبه، بس في نفس الوقت بيقولها بطريقه صايعه شويه. بيظهر سولجر بيقول التناقض اللي جوه شخصيته، ان هو انت بنت الاساسيه في قلبي، بس في نفس الوقت انت بنت اللي هي الشماسيه او بنت الشارع يمكن، او حاجه شبه كده. براد وجلابية لو حد دبلوماسية، يا الله وفقنا في البزنس، يا الله بعيد مننا البشيس، قرب بيني وبين الاكزيس، عشان اخد درامة الاكسس، ارسل اللوكيشن وانا في الكروس طبعا بتاع لوكيشن هو اللي منتشر جدا. طبعا دبار بيتكلم فيه ويستعرض فيه عن عضلاته او البيزنس او اللكسس او الفلوس والشهره والكلام ده، وبعد كده يرجع تاني للكورس المعروف واللي منتشر في الاغنيه كلها، والاغنيه نفسها قصيره جدا. ستيشن راينا والحياة روتيشن راينا، واحنا في انيميشن راينا، ارسل اللوكيشن راينا، وانا في الستيشن راينا والحياة روتيشن راينا، واحنا في انيميشن راينا. لو وصلتوا معايا لحد هنا شكرا ان انتوا تابعتوا الاغنيه، ومن فضلكم تكتبوا لي في الكومنتس عايزين تسمعوا ايه الاغنيه اللي جايه. انا يهمني جدا رايكم في الكومنتس. اشوفكم الفيديو اللي جاي.